سلام حبوباتي، وش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. ان شاء الله كامل تكونوا هنا مهنيين وفي احسن الاحوال يا ربي وفي صحة جيدة. بديت معكم الروتين تاعي بقهوه حليب تاع صباح، بعد ما راح وليداتي bien sûr يقراو. خديت القهوة تاعي الحليب، انا والزوج قعدنا ريسالنا، وبعد شدينا طريق رحنا نديرو بعض المشتريات. كانوا خاصيني، حبيت نعمرهم في كرتونة رمضان. انا تحمست يا البنات في كرتونة رمضان، مع الاول jamais في حياتي درتها. كي درتها واش نحكي لكم، هيا ديت une somme هكا تاع دراهم وديت معايا زيادة، قلت on sait jamais حطهم ديما في porte-monnaie زيادة. mais ما ننصحكمش كامل تدو دراهم زيادة يا حبيباتي، تروحي على قيس زعما قلت نزيد 300 الف في كرتون رمضان، لقيت روحي شريت حاجات ماشي كامل راح نشريهم. مثال كيما هذا ما كنتش راح نشريه من تما، قلت نروح بلاصة واحدة اخرى نشريه، لقيته في طريقي خديته، كنت شريته 95,000. finalement ظهر كامل ماشي مليح يا البنات، تقول الومنيوم يتقطع وحده وحده، vraiment ماشي كامل مليح. المهم وبعداتي زدت شريت هادية، قلت إيه خصتني وحده كيما هادي، ما نقول لكم 25 28,000، قلت يلقاو وين يعلقوا دراري، ساعدنا في التنظيم. وبعد زيدت خزرتي les bas ولا غندي وحده لبنتي، زيدت ديت لها les bas ب25,000، les bas صغيرة تاع 4 سنين. قلت لكم لقيت روحي جا فايس واحد اخرين كامل، ومن بعد شتي promotion تاع 20,000 لا غندي لهم. ايا قولوا لي تروحي على حاجة تولي حاجة وحده اخرى كامل. ما ننصحكمش يعني تدو دراهم زيادة، parce que غير اللي تتحكم في روحها. انا من داك ما نتحكمش، اغلبيتها ما نتحكمش، mais معليش بصحتهم. ومازال ايا شريت لهم وحده jus هذاك pain de mie، لقيت روحي نشري امورات ما رحتش على جالهم، parce que هذه supérette كبيرة وال فيها كلش، فيها الحوايج، فيها كلش كلش. ايا لقيت روحي شي حاجات انا قلت ندي غير باش نزيد في كرتون رمضان. حاب يقول لكم غير زيد حفايس، زعما زدت في ال budget الكرتون رمضان وما زدتهمش لهادو العفايس سقايط ما عندهم حتى معنى. parce que والله يا حبيبتي غير تحفزت finalement، حبيت نزرب نكملها. ومن بعد قلت وعلاش لا نزيد حتى كرتونة تاع، ماشي كرتونة، مشتريات تاع رمضان، حلويات العيد ان شاء الله. ايا هادي صالحه شريت وحده، mais قلت لازم مازالت لي زوج، انا ن consommer 3. شريت الكاوكاو نزيد واحد اخر، نزيد له ارطل واحد اخر، وفلوريال كانت لازم فلوريال كيف كيف. المرة الجاية نزيد نجيب 3، parce que انا وليداتي grave ياكلوا les tartelettes، même الزوج بزاف، تسما ندير هذوك الصغار ندير حتى 80 حبه يا البنات. بصح واش نحكي لكم، الصغير الكبير نخلط، ماشي غير الكبار. هذه هي تما كل وحده واش راح ن décorer بها دوك les tartes، كاين لي بشوكولا، كاين les crèmes، فهمتوا، كاين لي بالمكسرات، تما ندير كاع من الاحجام. نخدم قيس 3 فلوريال، لازم نزيد نجيب منهم باش ندير بهم التحضيرات مسبقة. واش خديت تانيت، وحده هذه خميره تاع الخبز تاع المطلوع. ما نكذبش عليكم ما نديرش المطلوع بزاف، mais ال brioche نديرو بزاف. خديت هذه topping، ذوق الكراميل، mais نزيد ان شاء الله كل خطره نجيب حاجة، نزيد نجيب ذوق ال cassis واش تاني وال fraise الله ما اظن. Mais chocolat ما عجبنيش، préfère نzigzaguer chocolat تاع الصح وماشي هذيك topping تاع ال chocolat. Mais خطره شريتو ما عجبنيش grave، ما عنده حتى بنه، حتى الريحة تاعو ماشي شابه. هذا النعناع ما شاء الله ريحته خضر شباب، وشوفوا معمر ماشي فيه القصب، parce que كاين اللي معمرين بالقصب وكاين اللي فيه هذا لا لا وحده. شريت انا ولادي من عشاق ال flan، ياكلوا ال flan بزاف لدرجة اني نديرهم في les bols تاع الشوربة. انعم ما نديرش ال flan في les ramequins دوك الصغار. بعد الزوج ياكل لي ريتلا وحده، وحده على 11 تاع الليل 12، وحده يسحر بها في ال bol تاع الشوربة. احسبوا ريتلا هذه كامل تاخذ ريتلا، ودراري صغار نقص، والباقي حنا نكملوا الريتلا هذه كيف كيف. زيد شريت واحدة كيلو حميصه تما هكاك ال flan، ونزيد نشري، يعني كنت شريت شوية des boîtes مازال نزيد نشري. هدايا لاتاي بزاف مليح، نشريه بالميزان. شوفوا 10,000 الله يبارك، خير من تاع les boîtes تاع البايط غالي يدير 22,000 18,000. هذا كيف كيف والله غير بنين، انا عجبني سييت وشحال من خطره على بها زيت ديت منه، sinon كان ماشي مليح علاش نزيد نشري. شريت منه بزاف هايل هذاك بالميزان. ومن بعد يا حبيباتي كنت نشري ال maïs، حبيت نحي ال maïs parce que نكونسومي وهو غالي هذوما les conserves، قلت نحيهم الطريق نبدا نقص. لقيت هادو صغار في طريقي، قلت وعلاش لا لا، في عود ما انا كنت راح نشريهم déjà واجعني قلبي، على بالي بلي يفسد لي تقال لي شتو هذاك liquide تاعو. و malgré نبدلو في الزجاج ونديرلو الماء والخل ما يعجبنيش كيما يكون بالماء ديالو بنين خير. وبعد كي رحت قابلوني هادو صغار، قلت وعلاش لا لا ناخذ من هادو صغار الباطه اللي نفتحها قد ما تشد لي ما تفسد ليش، يومين 3 ايام 4 ايام على حساب شحال نستعمل بيها. جبت هادو 4 صغار دارت 14000 الحبة الباطه، قلت نزيد نشري منهم. وهذاك السكر راني نشري السكر باش ندير العسل، انا العسل اللي يجيني ناجح 100% تاع الكوكوطه، 5 دقائق في الكوكوطه يكون واجد. راني درتو معاكم في سميها لي في فيديو مفصل وحده. قلت لكم شوفوا هذا وين عرفت بلي Mondor واسمو Mondor هدايا البايت صغار، شريتهم 14000 قلت لكم. بزاف خير ما تشري باطه كبيرة وتفسد لك وتخافي تبداي غير تكونسومي فيها بلا طباع ولا تروح يتبدل لي ال goût تاعها. انايا كي شفت هاد l'idée خير وخير، تما راني راح نزيد نشري هكا بايت صغار. ورحت على اساس نشري باطه كبيرة، لقيت روحي شريت هكا صغار خير وخير. même الطون العام اللي فات شريت باطه كبيرة ما كاش قد les boîtes صغار اللي تفتحيها تكونسوميها خير وخير. هادو هما المشتريات تاعي حبيباتي، ان شاء الله كما نقولوا راني نزيد فيها بشوية بشوية. ومن بعد تيك هنايا لحق عليا وقت الفطور، وليداتي جاو درت لهم حريره كانت تاع البارح في الحقيقة، سخنتها لهم وزدت لهم معاها فريت وصله. قلت لكم حبيباتي درت الفريت وصله. ومن بعد تيك هذا الفرماج عندي bidon كبير بزاف اللي يقول لك يفسد لنا يدير الماء، شوفوا فرغوه في باطه صغيرة على كي تخلص لكم زيدوا عمروا فيها هكذا، ما يريح ما يتبدل ما ال goût تاعو ما يدير لكم هذاك الماء. شوفوني يعني فتحت لكم la boîte تاعي راهي قريب تخلص، ما قعدت على حالها تقول دوك شي فتحتها. انا نعمر هذيك الباطه خلاص نقعد غير نزيد نعمر فيها. هذه هي la méthode تاعي عندي شحال والله يا حبيباتي غير ما يصرالو والو. وهنايا نروحوا المشتريات تاعي تاع الخضرة تاع القضيان الاسبوعي. انا وليداتي كامل حبيباتي ما ياكلوش الخضرة نهائيا، ما يحبوهاش، mais نتحايل عليهم نطيبها لهم ما يشوفوهاش كما نقولوا، ما نقطعهاش هكاك موارس ونعطيها لهم، باينة ما يحش ياكلوها لي مستحيل. ولادنا على بالنا كما نقولوا رانا كامل presque فيها، حنا نقعدوا نعطوا لهم غير البطاطا. هيا قلت نديرها نتحايل عليهم، نديرها في la soupe في الحريره، نقطعها نسكرفجها زعما كي ندير العدس ولا نرابيها ونقطعها صغار مع الفروز هادوما البركوكس، هاد الامورات يعني ما تبانش كي نقطعها صغيرة ياكلوها. وياكلوا لي الخرشف، انا وليدي يا اختي ما ياكلش كاع الخضرة من الخرشف يموت عليها. دائما نشري راس صغير تاع الخرشف باش يجيني طري ويطيب لي وشباب ونكونسوميه، ما نحبش نحطه في congélateur، نحب نشري راس نطيبو وما نحبش نخبيه في congélateur ويطيب لي الزبدة ما شاء الله. نديره له جواز بالزيتون والدجاج والبطاطا، من داك نديروه له ظلمه بزاف يجي بنين. انا الظلمة هذه نعتمدها بزاف في الشتاء، نبدل. والبطاطا شوفوني قاديه شوية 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 من كل حاجة واش كان خاصي bien sûr. انا شوفوا نشري بكميات صغيرة وكي تخصني نزيد نشري، ما نحبش تفسد عندي ونحبها دائما جديدة. و remarquez من داك نشري quantité كبيرة من داك نشري quantité صغيرة على حساب المنيو. انا ندير كيفاش واش حنطيب في الاسبوع ونقضي على هذاك الاساس. سما من داك ما حاش نكونسومي الخضرة بزاف كي تدخلي فيها البيتزا الحبوب، ما على باليش انايا هكا سوفلي، من داك ديريهم سوفلي وبيتزا في الاسبوع ما راكيش راح تكونسومي بزاف الخضرة. سما علاه تشري كيلو قرعه وانتي حتخدمي غير بزوج حبات ولا 3 حبات. شفتو طرشي كيف كيف نسيت واش كنت رايحة ندير به، ما شريتش بزاف، شريت غير حاجة صغيرة غير 3 حبات. البسباس كيف كيف حبه ياكلوها لي هكذاك خضرة، وزوج حبات الاخرين ندير بيهم la soupe. كيما عرفوا كيفاش نقضيو كيما نقولوا، ماشي تروحي قولي له جيب لي جيب لي جيب لي جيب لي وخلاص. كيما نقولوا كي يبدا يعمر برك هكاك في ال sachet، ومن بعد نتيا ما تقعدي حيره واش ديري بيهم، يقعدوا يدبالوا لك في الفريجيدار. وهنايا كاين كيف كيف جاب لي دجاجه كبيرة، مالفي يجيبها لي مشوطه، ما فهمتش هاد الخطرة، اما بالك الجواجي ماشي مالفي يشري عليه. كنت تاني شوطتها، ما شوطتهاش في الحقيقة، نحيت لها كامل الجلدة تاعها وقطعتها وغسلتها كما راكم تشوفوا. ودائما انا تاني تدبيره كيش يقولوا تحضيرات رمضان، دائما من كل دجاجه نحي منها morceau صدر، دائما نص صدر شتي على زوج نقسموه، النص هذاك صافي بلا عظم بلا حتى حاجة، نحطوه هكذاك داخل sachet نخبيه، هذاك تاع سوا يجيك ضيف على غفلة، يجيك ضيف زايد وعندك طرف تاع الدجاج خاصك طرف تجبديه تلقايه كي الحسنة bien sûr كيما نقولوا، عندك ديما الدجاج عندك في ال frigidaire، en plus ماشي بالعظم تخافي كش ما يصرالو، صدر صافي. ومن بعد جوزت على هذيك الطابله اللي جازت عليها الخضرة والدجاج وكاع كلش، جوزت عليها مليح بالجافيل. وهنا حبيباتي العشية كامل ايا حكمت الحلوة الترك اللي عندي، من داك كانت تفح لي بزاف على حاجة حلوة في الليل، درت معاها لاتاي، كانت عندي غير حلوة الترك، ايا قلت ندير حلوة الترك مع شوية كاس اتاي ونقعد به راسي، نقعد à l'aise مع روحي في la chambre، قلت نديها ولا نروح للصالون. ومن بعد قال لك لا لا كامل نشربوا معاك، قلت لهم هيا ما كاين لا صالون لا واسمو la chambre. قعدنا في الكوزينة شربناها، ومن بعد finalement حبيباتي والله غير خير من اللي رحت قعدت شربتها وحدي ودرت اتاي وحدي مع راسي. بداو الدراري يحكيو لي كل واحد واش داروا في la journée، ماما غير تقول يوم قالت لي صاحبتي وقالت لي المعلمة تاعي وقالت لي ودرنا وعملنا. ومن بعد بنتي الصغيرة كيف كيف ما تعرف والو، انا تاني عندي صاحبتي واسمها فلانه وقالت، وانا تاني تقولي سمعي لي sinon تبدا تبكي وتزعف نسمع لها. ومن بعد وليدي انا تاني تصاحبي وقلنا ودرنا ورحنا منا وجينا منا وال surveillant، واش نحكي لكم من المغامرات هذيك يحكوها لي كامل وانا نسمع لهم ايه وشفتي ويتحمسوا وقصرنا وضحكنا. finalement خير من اللي جوزتها وحدي يا حبيباتي، سبحان الله. هاي اللي كما قال لك خير من اللي كنا شربتو وحدي، malgré كما نقولوا من داك حنا نحبوا نقعدوا وحدنا مع لازم مع راسنا كما قال لك نقعدوا ريسالنا، mais معليش مع وليداتنا تاني تحلوه. الله يحلي ياماتكم وياماتنا ان شاء الله. هذا هو قلت لك فرغت كاس ليا، finalement عاودت جبت كامل ال service، هيا كامل خذوا كاس كاس، شربنا لاتاي، درنا على هذيك الشمعة، درنا واحد الاجواء الله يبارك ما شاء الله. حبيباتي ننصحكم ديروا كامل اجواء، حبيباتي ننصحكم كامل ديروا اجواء مع وليداتكم، تصاحبوهم، تحكيو معاهم، الحوار لازم يكون في الحوار، واش درت واش قلت واش فعلت، لا ما ديرش هكا ما تعملش هكذا، ولا غير راح تجيب نتيجة وتقعد لهم souvenir في حياتهم. هنا ما عليا غير نقول لكم حبيباتي سلام.